اهلا بكم اخواتنا الغاليين، معاكم فادي نادي من قناتكم ببساطه استفاده. النهارده فيديو جديد هنتعلم ازاي نصلح الموتور بتاع المروحه. احنا بنتكلم في الفيديو ده على الموتور بتاع المروحه الصيني، الحائط او العمود او المكتب او اي نوع مروحه صيني. النهارده هنحط الفيشه كده في الكهرباء، هتلاقي الموتور بيزن وما بيشتغلش. الموتور كده بيزن وهو خفيف، دي عطل. احنا النهارده هنصلح كذا عطل في الموتور. لو الموتور فيه كذا عطل هنصلحه. معانا كده ايه يعتبر تلات اعطال في الموتور. الموتور كده عندنا بيزن ومش بيشتغل. احنا عندنا ايه التلات اعطال بتوعنا اللي هما الموتور جايب جلب، الموتور بيزن ان هو بيعمل كده الزنة دي. التلات اعطال بتوعنا النهارده ان هي الجلب او في الملف او في المكثف. المكثف ده يخلي الموتور يزن وما يشتغلش، يخلي الموتور يزن وما يشتغلش، ويبقى الاكس خفيف مش تقيل، يبقى الاكس مش تقيل خفيف. تمام. كده لازم نتعلم برضو حاجة، اللي احنا نعرف ازاي نفك الموتور من المروحة اصلا. يعني نفك الموتور نشيله من المروحة، دي سهلة. لو انت مش تعرف هسيب لك فيديو تحت في الوصف يقول لك ازاي تطلع الموتور من المروحة. تمام. كده احنا هنبدأ الفيديو بتاعنا النهاردة. كده طلعنا يعتبر الموتور من المروحة. اللي قص السلك كده، انت المفروض ما تقصش السلك قصير كده عشان تعرف توصله تاني، بس الله يسامحه اللي قصها. تعالوا نخش على الفيديو. طب بص يا اخواتنا الغاليين، اول عطل بيزن وخفيف. بيزن وخفيف ده بيبقى ليه عطل اللي هو المكثف. المكثف ده يخلي المروحة تزن وما تشتغلش. طب هتقول لي طب ازاي؟ طيب مع المكثف لو بايظ هي مش هتشتغل خالص. لا يا حبيبي، المكثف لو بايظ مش هيخلي المروحة تقوم. ان هو وظيفة المكثف ان هي يقوم المروحة ويخليها تشتغل، يخلي المروحة تشتغل وكده. طب هتقول لي دلوقتي انا هختبر المكثف ده ازاي؟ هقول لك كمان شوية هوريك. زي كده هنجيب السلكتين بتوع السيريا ونوصل، نلمس كده لمسة كده على المكثف ونلمسها على معدن. لو المكثف فرقع يبقى هو كده شغال، لو ما فرقعش او فرقع فرقعة صغيرة خالص يبقى هو كده بايظ ومحتاج تغيره. طب احنا عرفنا المكثف، هنبدأ دلوقتي نفك الموتور حتة حتة كده ونوريكم. ده المسمار بتاع المكثف. انا بنوه في كل فيديوهاتي على المسامير، واعرفكم دلوقتي الغلط اللي عمله صاحب الموتور ده في الموتور عشان بوظه. هوريكم كمان شويه الغلط الفادح اللي عمله صاحب الموتور. طب انت دلوقتي المسمار قافش مش عايز يتفك. هنجيب المفك كده وندق دقه كده على المسمار هنلاقيه فك معانا بكل سهوله. يعني الموضوع مش صعب. لو هو الموتور قافش هندق دقه كده على المسمار هتلاقي المسمار طلع معاك بكل سهوله. طيب كده فكنا على الموتور الاربع مسامير الرئيسيه اللي هم ماسكين الملف، ماسكين الجزئين المعدن اللي من قدام بالملف. دي الجلب يا جماعه. لا مؤاخذة. دي الجلب يا جماعة. الجلب دي بتبقى ايه؟ هي اللي بتخلي الموتور بايظ، بيقافش وبيزن. قافش الموتور، قافش وبيزن. طيب الجلب دي يا جماعة بتبقى ايه؟ عطلها كتيرة ومعظم المواتير بتبوظ الجلب دي. طب انت دلوقتي عايز تغير الجلب لو هو بيزن وقافش، هقولك دلوقتي. طب ملحوظة برضو، بيزن وقافش ازاي؟ لو هو خفيف من غير ما توصله في الكهرباء، وبعد ما توصله في الكهرباء يقفش، دي الجلب. لكن هو قافش قبل ما توصله في الكهرباء وبعد ما توصله في الكهرباء. هسيب لك فيديو في الوصف يقول لك ازاي تصلح العطل ده. لان هو بيبقى ايه؟ بيبقى تراب ورواسب ومحتاج يتزيت ويتشحم ويتنضف عليه وتروق الموتور. هسيب لك فيديو تحت في الوصف. طيب دلوقتي احنا عندنا الموتور خفيف وبيقفش بعد ما توصله في الكهرباء، دي يا جماعه على الجلب. برضه هسيب لك فيديو تحت في الوصف يقول لك ازاي تغير الجلب والدنيا تظبط معاك. طيب كده احنا عرفنا موضوع الجلب. ده الغلط يا جماعه الفادح اللي انا هوريه لك دلوقتي في الملف. ده المكثف ده لو انا حكيت لك عليه في البدايه، دي الضفيره. طيب ممكن يبقى فيه سلك مقطوع في الملف وهو اللي مخلي الموتور مش شغال خالص. وممكن يبقى في فازة جوه كده جوه الجزء ده. الفازة دي ممكن تبقى ضاربة ومخليها الموتور ما يشتغلش خالص. ده عطل برضو من اعطال المروحة. فاحنا ايه هنفكه برضو ونغير، بس ده هوريهولكوا في اخر الفيديو. طب دلوقتي احنا ندور في الملف نشوف اي سلك مقطوع. ده الغلط اللي انا قلت لك عليه. شفت الحتة المقطوعة دي؟ الحته الصغيره المقطوعه دي، طب ليه هي طيب اتقطعت؟ انا الملف اصلا الموتور مقفول ودي اول مره افكه. طب هقول لك حاجه صغيره بس بالله عليك، انا مش كل فيديو بقول لك المسامير اللي تفكها تركب زيها.
شايف الوش ده الوش اللي بيتربط فيه الوش البلاستيك اللي بيبقى راكب فيه الشبك والحاجات دي. انت لو جبت مسمار، ده المسمار بتاعه، انت لو ضيعته وحطيت مسمار اطول زي كده هيخش على الملف ويقطعه بالشكل اللي انت شفته ده. هيخش على الملف كده، يربط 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 يربط، يروح داخل على الملف ومقطع لك السلك كده كده، الموتور يعتبر باظ وهترميه في الزبالة. ده غلط. انا كان اتمنى ان ما يحصلش المشكله دي عشان اصلح لكم الموتور واشغله لكم واوريك المشكله اللي كانت فيه واصلحه. لكن كده انا مش هقدر اصلح لك فيه حاجه، ان هو كده يعتبر خلاص باظ، هيتعوز يترمي. طب بس انا دلوقتي هكمل برضو معاك الفيديو بقيه الاعطال واقول لك ازاي تصلح العطل التاني، عطل ان هو فاصل كهربا. طب انا دلوقتي الموتور بشغله ولا بيزن ولا قافش ولا بيعمل اي حاجه، فاصل خالص. مش انت لو هو الموتور فاصل خالص مش محتاج ان انت تفك الموتور اصلا من مكانه، ولا محتاج ان انت تطلع الملف بره كده. هو ليه طب بيبقى فاصل خالص؟ هشرح لك. انا كده كده فكيت، بيبقى في فازه راكبه جوه الجزء ده. هوريها لك دلوقتي. شايف الجزء الابيض اللي جوه ده اللي انا بشاور لك عليه؟ دي الفازه. الفازه دي فازه حراري، فيوز حراري. الفازه دي بتبقى راكبة جوه الملف، دي مع السخونية وانت بتشغل الموتور فترة طويلة بتضرب. طب دلوقتي انت المفروض تشيل الخيوط اللي على المتاع ده، على الملف، بحرص. لكن دلوقتي انت كده كده الموتور عندي بايظ فانا هشيله. بس انت ما تعملش اللي انا هعمله ده، تبقى انت تشيل السلك بالراحه. ده الغلط برضو، اللي انت ممكن وانت بتقطع السلك تبهدله. شايف السلك كده اتقطع ازاي؟ انا كده كده الموتور عندي بايظ، فانا عايز اوريكم بس الفازه هي ايه بتبقى بايظه ازاي. انا كده كده الموتور ده عطلان، بس انت وانت بتفك تبقى حريص ما تقطعوش بالشكل الزباله اللي انا عامله ده. انا يعني زعلان من نفسي جدا، بس هو كده كده الموتور بايظ، فانا ايه، فمش هقعد افك واحده واحده عشان وقتكم ووقت الفيديو بتاعكم ما يطولش معايا. دي كده الفازه دي. الفازه دي يا جماعه ايه، ممكن تبقى هي ضربه، ممكن نلغيها عادي من جوه، نقصها ونلمس السلكتين بتوعها على بعض ونعزلهم كده اتلغت. ممكن نشغلها نلغيها اصلا من بره من غير ما نفك الملف، من غير ما نفك الموتور. هسيب لكم فيديو تحت في الوصف هيقول لك ازاي تغير تلغي الفازه دي من بره خالص وتشغل الموتور بشكل طبيعي بس من بره، ومن غير ما تفك اصلا الموتور وتطلعه من المروحه وهو راكب جوه المروحه. هقول لك ازاي تظبطه. ماشي، اتفقنا كده ان هو خلاص، ان لو الفازه ضربه، لو هو فاصل خالص مش فاصل كهرباء، هسيب لك فيديو تحت في الوصف ويقول لك ازاي تغير تلغي الفازه دي من غير ما تفك الموتور. لو انت عايز تغيرها هتفك وتعمل نفس الخطوات كده وتفك السلوك بس بحرص ما تقطعش اي سلك رفيع. طب في حاجه تانية تخلي برضو ايه الموتور فاصل كهرباء؟ ممكن تبقى السلكة مقطوعة رفيعة من الملف كده. احنا هنراجع كل اللي احنا عملناه كده بسرعة. ممكن تبقى الموتور بيزن وقافش لما توصله في الكهرباء، دي الجلب. ممكن يبقى الموتور بيزن وخفيف، ده المكثف. المتقاطع كهرباء وفاصل خالص، ده الفازة. وممكن نلغيها من بره، وزي ما قلت لك هسيب لك فيديو تحت في الوصف، مش عايز ارغي كتير. بس احنا كده وصلنا يعتبر لنهاية الفيديو بتاع النهاردة. يا ريت يا جماعة ما تنسوناش باشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. والكومنت لازم تكتب لي تعليق تحت في الوصف عشان تشجعني، تقول لي ايه رأيك في الفيديو. لو هو وحش احسن من نفسي، لو انا حلو ازود من مستوايا واعلي اكتر واكتر. كده احنا خلصنا الفيديو بتاعنا. يا ريت يا جماعة تكونوا استفدتوا منه، واللي استفاد حاجة اكتب لي تحت في الكومنتات عشان اشكره وارد له كمان الشكرين. كده احنا عرفنا كل حاجة. وهنعيد تاني كده: الفازة لو هو الموتور فاصل كهرباء، لو هي الموتور بيزن وقافش يبقى الجلب، لو هو الموتور بيزن خفيف دي كده ده كده المكثف. وعرفنا ازاي نختبر المكثف. كده وصلنا لنهاية الفيديو. اشتراك وتفعيل زر الجرس. اشوفكم على خير في فيديوهات جاية. يلا سلام.